ضيفنا شخصية مثيرة للجدل، تعدى بعامين صعب برشا، يجي ليلة باش يتكلم لأول مرة. سعيد جدا باستقباله سواقمان. الحمد لله على خلاص وحلك. ربي فضلك. لاباس؟ يا الحمد لله الحمد لله. باش نبقاو بعد شوية على خاطر تعرف كورونا. يا انت كورنت ولا لا؟ ايه. كيفاش كورنت؟ مشيت حفلة فخت كورة. الكورة هذه منين جبتها باش تنفخها؟ صغار، حفلة تاع صغار فهمت؟ وانا نموت على صغار وكل، قال لي tonton سواق tonton سواق انفخ. lendemain كورونا زعما قال لك راني انا نفخت وعندي كورونا؟ bro الوحدة كانت مبلولة bro، حسيتها فهمت زعما الناس الكل فنفخوا فهمت زعما الناس الكل او بيبل فو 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 so انا هزيتها زعما و زعما ما حطيتش في راسي فما كورونا فهمت؟ زعما مازلت في ال galaxie نتاعي فهمت؟ زعما انفخت وخيت لي زعما voilà. الكلمة هذيك ما تتقالش في التلفزة. لا ليش كلمة زايدة هي؟ كلمة زايدة. والله سامحوني لو كان زي سامحوني زعما. donc ما عادش تعاودها. لا بدينا ندخل في التبع. بي الحاجة الباهية هانا قاعدين نلقاو في سواقمان اللي نعرفوه. يه العامين نتاع الحبس اللي عديتهم. لا في دار خالتي، في دار خالتي باش خاطر فما صغار يتفرجوا ما نكلوش حبس. دار خالتي زعما c'est plus enfantin زعما تتعدى خير. باش نحكيو بصراحة. اللي تعدى حتى وانت تضحك تويكا وعامل جو وسواق كيما العادة وكل شيء، بس صعيب برشا psychologiquement، صعيب برشا. ما انا ليش تاع النوع تاع نبكي وكل، ما نبكيش انا زعما. جيت باش ناخذ 150 سنة ديما نصحك زعما فهمت زعما ما تعرفش الله زعما ياسر كبير زعما عندي ايمان كبير لله زعما لو كان انا نمن الله كل شيء زعما كل شيء يفوت فهمت؟ الامان ياسر كوي. تقال عليك برشا كلام انك انت ما تامنش بربي الى غير ذلك. قالوا لي في الحبس صليت؟ yeah 2 years. بالله باش نقول لك حاجة. نعمل هكا نشوف عم سمير عمره 80 وخدا 20 سنة، ونعمل هكا نشوف عمهم عثمان خدا 20 سنة. شكون باش نبكي لهم زعما؟ شكون؟ ما نبكي ربي فهمت؟ زعما كي تصلي فما حاجة زعما كوية ما بين انا والله زعما يلزم تمن زعما. وكي تبدا مسكر كما انا كنت زعما في حبس bro، في حبس زعما حبس. bon اللي اول مرة ما عاد يحبس فهمت زعما. mais اول مرة نشوف حبس كيما تاع تونس bro. Bro mais الحمد لله زعما هما كانوا كلهم يحبوني وبرشا الظلم وكل، mais زعما كلهم كانوا يحبوني وانا زعما مريقل مع النبي الكل. تو نجيو للحبس خاطر من بعد باش نهزك للحبس. لطف يا ربي. وباش نعاودوا نحكيو على الحبس كيما عشتوا انت. 13 جانفي 2021. عدم سماع الدعوة. فاهم ايش معناتها عدم سماع الدعوة؟ Bon بعد عامين نفهمها فهمت؟ خاطر تعلمت نتكلم بكدا تونس في الحبس. J'ai appris à mieux parler, tu vois ce que je veux dire? Better than 2 years ago. أما ليه تحكي أنت بالتونسي؟ أي mais وليت نفهم القانون. قانون. لا ما نجمش كا وما نجمش. قا. لا كا. قا. كا. قا. كا. قا. كا. تعرف فما من الناس شنو يقولوا لي؟ يوقفوني يقولوا لي راهو سواقمان يتكلم بالتونسي خير منا. اما هو عامله كيكة كانون. هزوني هاتوني. Bon بعدك العباد الكل اللي يحبوا زعما c'est leur، تنجمش زعما مرزها تاع العباد، زعما c'est normal، كل واحد عنده الحق يقول اللي يحب. اما انت بالحق هكا يقول اللي يحب؟ كيفاش؟ يقول اللي يحب. Bien sûr يقول اللي يحب. يقول اللي يحب. لا لا non، je peux pas نتكلم français، anglais، espagnol، ما تنجمش تنكت. تنطق. تنطق كيف كيف bro، بالله يزي bro. ما هو باش العباد يفهموك. لا يفهموني يفهموني، تفهموني؟ لا علاش ندخلوا في التبع؟ باهي خلينا في الشيح. شنو حسيت وقت اللي القاضي قال حكمت المحكمة بعدم سماع الدعوة؟ Bon بجولية ما حسيت هاد شيء. علاش؟ خاطر bro في تونس، في بلاد زي اللي نحبها، خاطر حتى بعد عامين نحبها، ما كيفاش نقولوا، ما تتكوع لحد شيء. زعما tu t'attends à rien، comment on dit en arabe؟ تتوقع. تتوقع على هاد شيء. زعما تعرفش bro، ascenseur émotionnel. كنت عارف روحك اللي باش تسمعها الكلمة هذه من عند القاضي؟ بوجلية نمن الله وزعما bien sûr نتوقعها، زعما خاطر انا نعرف شنو عامل ولا شنو لوش عامل، mais كي عطاني حكي surtout في la période هذيا، فهمت، تونس راهو elle est dans une grosse période super difficile. زعما ربي فضلهم وربي فضلهم خاطر عطوني حقي، فهمت، زعما ils m'ont donné، عطوني حقي، زعما c'est important. كلمة هذا من سماع الدعوة راهو حاجة كبيرة لي أنا، زعما حقي هذي نستاهل الحق، لازم تعطيني حقي، وبرشا عباد ما خداوش حقهم. فما ناس يقولوا اليوم القضايا نتاع سواقمان توصل تبعث ورا الشمس 150 سنة حبس. Bon كلامهم مش قرآن، زعما هذايا يقولوا العباد يقولوا ils disent، mais شوف ملف، ما تشوفش المنظر نتاعي، ما تحكمش عليا على منظر، احكم لي على le dossier، فما juge les gens، ne juge pas un livre de par sa couverture، juge un livre de par son contenu. Tu comprends ce que je veux te dire ou pas؟ الكتاب ما نحكمش عليه من غلافه. اقراه ونحكم عليه. صحيح. اما اليوم كي نقرا زاد كيف كيف برشا ناس يتصوروك اول حاجة منحرف، criminel. متتوج ماسوني. يراوك اللي عندك برشا فلوس. جبتهم ما نعرفوش كيفاش. من السماء bro. Oui bah. فلوس مشبوهة منين جات. Donc هذا 100% راهو سارقوا به وعليه متحيل. السيد الكازي وكوزا الكل اعطوني حقي، donc ما فماش زعما bro خديت عدم السماع دعوة ولا؟ هكا هو. اليوم رب ضارة نافعة، عدم سماع الدعوة تنجم تدور به في العالم أجمع، تقول لهم أنا نظيف أنا نظيف أنا نظيف، على خاطر اليوم فرنسا ولا أمريكا ولا أي بلاد فيهم ناس ديما يشكوا فيك. أنت اليوم هزوا عدم سماع الدعوة من تونس. تقول لهم أنا حتى حد ما يشكك فيا، أنا فلوسي سليمة. أي هذا حقي، من الحقي، الحق نتاعي c'est mon droit. كنت عندي des mandats d'arrêt international، انتربول، تصور انت mandat d'arrêt international في العالم الكل، espace Schengen، وجهي في انتربول، زعما تصور انت، وهذا الكل جا وقت انا في الحبس. تصور انا في حبس في تونس ومحامين يقولوني عندك mandat d'arrêt international مع انتربول. شنو عامل انا باش تعمل لي mandat d'arrêt international انتربول و mandat d'amener و بلاكشي زربت واحد وقتلته وانا ليش في بالي، زعما فهمت، بلاكشي زعما، mais bon الحمد لله. به مسلسل المشاكل بدا معاك 29 افريل 2019، وقتها ممنوع من السفر. قبلتها الحكاية انك باش تبقى موجود في تونس. اي ماكش باش تخرج من تونس. حبيت نخرج mais كنت نجم نخرج. اش معناتها؟ كنت bro كنت نجم نمشي وين نحب، mais عندي مشاكل لازم تقعد bro، ما نجمش نرقد في الليل وانا عندي برشا مشاكل. جاوك ناس قالوا كي جا نهربوك من تونس؟ Bien sûr، bien sûr. Dédicace الناس. غادي dédicace تعملها. وينهم؟ هاك في الكاميرا الحمراء. Dédicace الناس، نلعب معكم. Mais لا، mais اسمعني، انا كي عندي مشكل، انت كي تشكي بيا مثلا، نقعد مثالش هكا، نقعد على زمة الكازية. كنت تطالب انه ينحيوا لك منع السفر. اي. مشيت الحبس. Bon، باش نقول لك حاجه، خديت حقي ولا؟ الحمد لله. صحيت، الحمد لله يا ربي، فهمت؟ Thanks God. Ça y est، ما نشوفش من تالي، نشوف من قدام. زعما راهو اللي صارني ليش حاجة صغيره، راهو زعما نلعبوا ونسحكوا، راهو حاجة كبيرة راهو. اي، ما شوف، خذيت حقك بعد عامين حبس. Yeah، وتحب نبكي لك؟ لا، ما نحبكش تبكي، نحب نتفهمك ونفهم شنو كان يدور في مخك وكيفاش كل مرحلة كنت تخمم فيها. باش نرجعوا على رحلتك في الحبس في تونس. كل شيء بدا وقت اللي توقفت. تتذكر النهار اللي توقفت فيه ولا ليه؟ Bien sûr. مشيت انت سلمت روحك ولا جوك البوليسيه ولا؟ كنت عندي محامي قبل، هو جابني غادي. Voilà، افهم كما تحب انت. باهي، مشيت لغادي. اي. كيفاش استقبلوك الامن؟ Bro، دوما انا جيت هنا عملت هكا، شفت مكتوبة centre pénitentiaire، فما un camion، شميتها bro، comment شميتها اللي باش نمشي bro، عرفت tout de suite، خاطر دوما دخلت انا في الكتب المالي، انا مشيت الكتب المالي، زعما دوما دخلت هكا شفت 12 policeman، police officer، عرفتها bro tout de suite. اخي كي عرفت عملت هكا، اخي قلت oh سامحوني، نسيت passeport. قالوني non bro، عندنا les passeports الكل. اخي شميتها tout de suite bro، شميتها، خاطر كي مشيت ومن بعد شفت ال casier التحقيق، من تالي يتبعوا فيا، علاش تبع فيا؟ Donc bro شميتها même قبل ما نمشي، شميتها، وفي الليل شميتها bro. هزوما l'expérience يخليك تشمها bro. تهزيت ب les menottes؟ Bien sûr، mais لا بورد bro، bien sûr، bien sûr بال menottes. ايجا بابا، ايجا biberon، bien sûr bro، menottes direct و menottes bien serrées. و je me rappelle الرئيس اللي كان غادي قال له شوفوا بالكدا، راهو هرب مرتين، زعما des indications. وانت هربت مرتين بالحق؟ Bien sûr، mais bon. عنده الحق. اي، mais bon. مشيت بهذوما؟ Bro، شميتها، قلت لك شميتها bro. Donc مشيت ترفر. Bro، مشيت عبارة في دار خالتي. به. Dédicace لخالتي. باهيش. Yeah. هذا الحبس نتاعك. لطف، yeah. تلقى روحك بعد الديار والقصور والكراهب واللامبرجينيات والفراريات تلقى روحك هنا. تشبه برشا لبيتك هذه ولا لا؟ Yes، la même، كيف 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 كيف. كيف كيف. ترقد لوطه ولا الفوق؟ فوق bro، فوق. عندك تلفزه؟ Yeah. صح عليك. يعطيك الصحة. فاش تتفرج؟ Bro، حبيت نشكر ال directeur خاطر ممنوع les télévisions françaises، américaines، و il m'a fait un petit geste، حطني une télévision، parce qu'à chaque fois نحطوا مريم بنكازي، مريم بنكازي، نحبها ونموت عليها، راهو نموت عليها، لو كان تسمعني نموت عليك. والاخرى زاده كيفاش اسمها، اكل ديما تكص على العباد، نموت عليها زاده، في Rendez-vous 9 ديما صوتها هكا، كيفاش اسمها؟ ملاك، زميلتنا. اي، نحبها راهو، نحبها راهو، نحبها، mais juste عامين وانا نسمع فيك ملاك baby، عامين وانا نسمع فيها، زعما ça y est. وهما يتعاركوا زعما في البيت، احنا ثلاثة اربعة يتعاركوا، Rendez-vous 9. ومسكينه، خليني نحكي لك حاجه، فما. فما عباد تاع شيكات. Bon، انا ما عنديش شيك، ما عنديش، malgré que عندي فلوس ما عنديش شيك، خاطر انا شيك yeah، فهمت؟ So باش يعملوا موصلها شيكات بالله سواكش. ونقول له depuis عامين وانا نقول له bro، c'est toujours la même chose. قلت له تعرف شنو؟ والله ليش خارج؟ ليش خارج bro؟ زعما ما تمنش اللي باش يعملوا مصالحه توا، زعما خاطر هنيك زرك باش يعملوا مصالحه bro. باش تعمل شوية حبس bro، minimum 10 سنين ومن بعد يعملوا مصالحه، فهمت؟ هو خدا 2050 ans على شيك. كي قلت له قداش خديت انت، شنو قداش خديت؟ قال لي 2050 ans. نسخالو رقم تاع حبس. الحمد لله bro، انا زعما thanks God، الحمد لله، زعما الحمد لله، نحمد ربي ونشكره bro، for real. ونتصور الناس هذوما اللي كانوا عندهم برشا قضايا عندهم الامل انهم يخرجوا من الحبس، وانت يقولوا لك راك باش تخزز في الحبس. Yeah، اي، ما نقول لك حاجه، انا اتمنى الحبس لحتى واحد، زعما حتى العباد اللي يحطوني في الحبس من فما ربي، زعما يجي نهار زعما تتروح. Bon، فما ناس زعما ما كتلوش كتوسه، فهمت؟ زعما يبتا شويه، mais لازم ديما تخلي كمان، ما تعرفش bro، غدوه الكعه تتحل bro، لازم تمشي، ما نعرفش. Bon، نحكيك حاجات زعما ما ينجموش يصيروا، mais ينجموا زاد يصيروا. به، انت تقعد الفوق هنا. اي، تحب نوريك كيفاش؟ Okay، wait. هاي. نطلع سروالي خاطر ديما عبد. Okay bro. براني معاك، كاني شد معاك. Okay. Voilà. Okay. به، donc عندك فريجيدير، عندك تلفزه. لطف يا ربي bro. Donc امورك واضحه، كنت عايش في الحبس VIP. اوه، محلاها bro، محلاها bro، بالله يزي، بالله يزي، بالله يزي. مش حبس VIP هذا؟ Bro، باش نقول لك حاجه، الحبس زعما VIP، زعما تخيل انا في فرش هكا والحمد لله، يعيشك bro، come on، بالله يزي. حبس هو شنو حبس؟ بقعة أربع حيوط، عباد ما نحبش نقول بزايد، يتعاركوا على ال télécommande، وشكون خداني الكفة، وشبيك انت الكفة، شكون خداني دبوزة زيت bro. زعما تصور العبادي شكون لا الكفة متاعي باكية، كاميون يعيطوا كاميون، زعما وين نقول بالله شنو نعمل هنا؟ زعما الاخر على هكا زيت وهكا طماطم وانا نتفرج عليهم bro. زعما تصور نعمل برشا فلوس وكل، هو يكلمني على ويني هكا زيت، فهمت زعما؟ اسمعني، donc غادي يعرفوك سواق. Yeah، mais يعرفوني ما نعملش مشاكل bro، mais par contre وقت ندخلوا التابعة نعملوا مشاكل bro. انا ياسر عاقل bro، trop gentil، mais ليش برشا، فهمت؟ ما يلزمش تعمل لي bro، عاقل برشا mais ما فيه، فهمت؟ اسمعني اسمعني، شكون كان معاك فرد بيت؟ برشا برشا عباد معروفين. Bon، ليش باش نسمي؟ كانوا فما شكون معاك قتالين ارواح؟ Yeah، بلا حبيت juste نعمل بوسه الرايس، هو يعرف روحه، راهو لعبنا وصحكنا وبكينا. Bon، انا ما نبكيش، mais هو بكى، وزعما وياسر نلعبوا زعما ونطيبوا bro، زعما عبارة زعما انا ديما نقول نحب juste نحب نقول لك حاجه، العباد اللي يمشيو في الحبس، خليني نقول لك حاجه، حط ديما في راسك اللي انت تخدم في bateau تاعهم panne، bateau تاعهم panne، وتستنى شكون يجي يهزك bro. تنجم زعما بعد عام، بعد 6 اشهر، بعد شهرين، بعد عامين، بعد 5 سنين، ما يجي نهار فما عباد باش يجيو يعاونوك خاطر ال bateau باش يمشي، فهمت كيفاش؟ احنا في bateau، زعما يلزم on doit se débrouiller. بالله فهمتني ولا؟ قل لي. فهمتني ولا؟ فهمتك، فهمتك. صحيت. استانست بالنوم هنا؟ Yeah. انت كان فرشك spécial؟ ديما الفوق bro، ديما الفوق. اما لا، في ال civil فرشك spécial كبير، تحب ترقد في بلاصة مزيانه. توحشت فرشي bro، وقت كنت في الحبس bro، توحشت فرشي bro. توحشت فرشك تاع الحبس؟ Non, come on man، قلت لك توحشت فرشي تاع البرا وقتها كنت في الحبس. اما فما حاجة توجع. اللي انت وقت اللي خرجت من الحبس ما نجمتش ترقد في فرشك. تحب ترقد في الفرشك نتاع الحبس. C'est vrai، بالرسمي c'est vrai. خاطر باش نقول لك حاجه، انا فرشي في الحبس هذا اسمها تيغاس، نعملوا قهوة في التيغاس. تعرف شنو معناتها؟ Bon، انا ما نشربش قهوه، mais مثلا الرايس صاحبي كان هنا، نحبك bro، كي نجي بحذايا يقول هاي نعملوا قهوة في التيغاس. علاش تيغاس؟ خاطر هنا ما فما حتى واحد ولوطه ما فما حتى واحد، زعما هذايا فرشي اللوطه نركض فيه والفوق تيغاس، عبارة في القهوة تيغاس في ال lac terrasse، فهمت؟ هذايا التيغاس نتاعي. ولوطه عالم نتاعي، انا حطيت تصاور كراهب. نحب نفهمك حاجه، اي تصويره bro تهربك من حبس يلزم تلصقها bro، اي تصويره bro، اي تصويره باش انت كي تركض bro تنجم تتخيل اللي تحب، زعما تنجم. معاك، اما علاش انت كيف خرجت من الحبس فرشك نتاع العادة ما عادش نجم ترقد عليه؟ نجمش bro، عامين وانا فرشي هزيا فرشي، انا زعما هزيا فرشي، زعما c'était une habitude. قداش قعدت باش نجمت ترجع ترقد على فرشك الطبيعي؟ 4 شهور، 5 شهور، توا y a pas longtemps. هاي نحكي لك حاجة bro، كي نعمل douche في داري نقعد مثلا 40 minutes نعمل دوش ونستنى شكون يحل لي باب bro، نستنى شكون باش يحل لي الباب باش يقول لي برا امشي لبيتك bro. زعما تصور انت، ونبدا نستنى bro، نستنى ومن بعد نعمل اوه نسيت وانا نحل الباب وحدي، فهمت زعما؟ مخك مازال في الحبس. Yeah و c'est normal bro، زعما c'est trop normal، c'est trop normal، c'est trop normal. زعما حاجة عاديه، زعما نحكي لك حاجة عاديه، حاجة عاديه. زعما سكينة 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 ما نجمش نستعمل بها، نحب باكو تن ونعملها سكينه، خاطر ممنوع في الحبس السكينه. ترى تهبط. انت في العادة ما تاكلش كيفنا اللحم، تاكلش دجاج، donc في الحبس فاش قاعد تاكل؟ Légumes. خضره. خضره، thon. اه، منين تجيبوا thon؟ كيفاش نقولوا، ناكزيو. عندكم marché في الحبس؟ لا، باب صغير، زعما تمشي بالله يعطيني تك تك تك، يكسلك وكل كانوا عطار bro. باهي. تعرف طيب وحدك؟ Yeah، mais باش نقول لك حاجه، في الحبس ممنوع غاز، ممنوع، زعما يلزم انت تعمل كيما احنا نقولوا فتيله. اي، تعرف تعمل فتيله؟ Yeah. تعمل فتيله؟ Yeah، نعمل. قول لي ايش تحب نجيب لك؟ زيت. زيت. Yeah. زيت. Bro، زيت، خضرة bro، فهمت زعما؟ خضره. Yeah. بصل ميسالش؟ بصل، yeah. اي، هريسه. Yeah، هريسه. اسمعني، هي برا باش نطيبوا bro، for real. باهي، جبن. جبن، عظم عظم. قديش عظم؟ حارة؟ سمانتها حارة. أربعة. Non، trois، trois c'est cool. بالله تعطيني un bol aussi، un bol. صحيت، ايوه. باهي، شنو باش ابدا اعمل فتيله انت على روحك. OK، احنا توا باش نعملوا فتيله. شو هزايا ساردين، تعرف ساردين؟ اي. So bon، باش نقول لك حاجه، كل بلاد عنده manière تاع فتيله. مثلا هذا تاع تونس، هذا باش نعمل لك انا فتيله تاع تونس. Mais كي كنت في المكسيك فتيله تاع مكسيك، كي كنت في فرنسا فتيله تاع فرنسا. زعما كيفاش نقول لك، كل بلاد عنده فتيله نتاعو، فهمت؟ So انا تو باش نعمل لك اومليت بالرسمي، vraie omelette، فهمت؟ باهي، عيطي شكون يكسني هذا كسو. باهي، تنقص انا، اعمل الفتيله وانا تنقص لك. ورينا الفتيله. كيكا bro. قداش نقصت ميزان في الحبس؟ 26، 27 كيلو. 27 كيلو؟ Yeah، mais bon، باهي خير. شنو، ما عادش تاكل بالقدا ولا ما عادش تاكل جملة ولا؟ انا في الحبس bro، c'est normal. ما تاكلش؟ ليش ما ناكلش؟ mais زعما ما فماش appétit، فهمت؟ زعما كيفاش نقول لك زعما؟ شهية مسكره. ليش مسكره bro؟ mais انا bro déjà زعما احنا déjà احنا ça y est باش يغلقونا bro زعما. Okay، so قاعد تتبع في اللي يتقال عليك البرة، في التلفزة، في الجرايد؟ لو كان يخلونا bro، لو كان يخلونا خاطر في حبس عاد برشا censure. mais bon معانا زعما كانوا ياسر باهين ومحلاهم، فهمت؟ مدير كان ياسر محلاهم، والعوان حبيت نعمل بوسه العوان الكل بالرسمي، عوان الكل زعما que ce soit la BAT، brigade antiterroriste، خاطر لازم تفهم اللي انا كتب المالي وارهاب كيف كيف. زعما انا كي يهزوني زوز كرهبه تاع la BAT من القدام وزوز كرهبه من تالي، وما يخلوني وحدي و sous haute surveillance، خاطر je suis considéré كيما واحد extrêmement dangereux. كل واحد عنده تبييض الاموال كيما انا، زعما sécurité من القدام من تالي. كانك ارهابي معناتها. اي كيف كيف. بالحق تعبت نفسانيا في الحبس، خاطر نقرا في article انك فكرت تنتحر في الحبس. Non bro، come on، يزي بالله. No. والله قريتها. لا قريت، تكره برشا حاجات عليا، تنجم تكره برشا برشا حاجات عليا. سواقمان في الحبس تعب نفسانيا وفكر في الانتحار. Non bro، اسمعني اسمعني، تعبت اي كيما العباد الكل، mais ما فماش تاع فماش bro، jamais باش نعملها انا، jamais ما نعملهاش. ما تفكرها لو كان خديت زعما 20 تفكرها ساعات، mais زعما الحمد لله bro. Bon نبداو ولا كيفاش؟ نبداو. تعطيني زيت bro؟ تفضل. Okay. ابدا ابدا bro، come on. شو نبدا نعمل؟ ابدا ابدا، شو look bro، ابدا كسر العظم هنا، حط لسه كسرهم هنا، حل تن bro، فهمت؟ صحيت صحيت bro، هيا هيا فيزا انا معك. Wait، no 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 no، ممنوع. هات هات، ما يصيرش، دخلناها بالسرقه. ممنوع babe. دخلناها بالسرقه، ما يصيرش. بدينا ندخل بالتبعه. So زي محرمة bro، فهمت؟ Look، زيت زيتون. شيء هذه المقله نتاعنا؟ لا لا لا، هزايا باش النار يجي، فهمت؟ فتيله bro، كي يعرف كي يعرف. وهذا معناتها الحاجة دي تعملها كل يوم presque؟ لا لا، باش نعملها انا باش تشد نهارين، 4 نهار، ومن بعد تعودها، فهمت؟ شفت مثلا هزايا؟ اه شو مثلا هزايا، look، تعمل هكا، okay، زعما ça c'est تشدها هكا، فهمت؟ وتحط هكا bro، look، so this one هزايا، this one. والله فكرتني bro، نحبكم والله نحبكم العباد الكل اللي في الحبس bro، نخمم عليكم bro، والله ربي يخلص وحالكم for real. So ايه this one تاك. هذوك منين دخلوهم هذوك؟ لازم technique bro تاع تونس bro. ليك هذوما يدخلوا الحبسة؟ كيفاش؟ يدخلوا الحبس هذوما؟ Bro من فضلك، قضاء وقدر. ايش معناتها قضاء وقدر؟ Bro بالله كيفاش نجم يدخلوا bro؟ تعرف bro في بالك انا في الحبس انا نقد فتيله bro. اي ظهرك bro صنايعي. So هزيا okay، مازال واحدة أخرى bro. يزي نعملوها باثنين. لا لا، ما تنجمش، ما تاخدش سنين bro. خلي اختصاصي يعرفوا خير منك. شيء يا اخي. bro، نكره شكون زعما كي نعمل حاجة يطل عليا bro. انا معك. اسمعني، شفت هزيا ساعات وقت واحد يجي جديد، كي واحد يجي جديد في الحبس، ساعات ما يعرفونيش، فهمت؟ فما عباد مثلا des étrangers. وانت تخدم. اه؟ وانت تخدم. لازم نقول لك حاجه، je suis dyslexique وما نجمش نعمل deux choses en même temps بالرسمي. مشكلة كبيرة هذه. ايه oui. So ساعات نخوفهم، يقول لك شنو الكازيه نتاعي؟ وانا نقول لهم كنت مع جدي ما حبتش تعطيني فلوس، اخي كليت الكلبة نتاعها، فهمت؟ الكلب نتاعها كليتها له، ونعمل هو وهو يبدا خايف for real، خاطر يقول لك هو موشم زعما ينجم كان عنده مشاكل في راسه، فهمت؟ اه yeah. ومن بعد نقول له الحقيقة اللي انا بربي بصراحة. كنت عارف روحك اللي انت باش تخرج من الحبس؟ Bien sûr bien sûr bro، الامان نتاعي bro، كي تمن حاجة bro اقوى الله bro، والله bro كنت عارف اني باش نروح bro. نقول لك حاجة، quoi qu'il arrive باش نروحوا احنا. اي ما بلاي كسلي يا زي بلاي يزي توا بدينا ندخل في الطبع. Okay. معناتها انت تقوم تاكل اومليت، ترقد تاكل اومليت. الصباح فطور الصباح اش كرهت Voilà. اسمعني، وديما نسبوا mais كي ما نلقاهوش زعما نبدا مكلك، فهمت؟ خاطر التوانسة شنو ياكلوا؟ ياكلوا تمر الزيت الصباح، زيت وتمر وحار bro. Come on، نحب حاجة تشدني هكا، تعمل لي هكا، فهمت؟ واومليت؟ لا، شباش نجري في ال area نجري. So bro اعملها بالكدا bro، wait wait wait، اعملها bro، اعملها بالكدا bro، تك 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 تك. So هكا ça va؟ Yeah. وين واحدة؟ نارا؟ Yeah. Allumette. اسمع، عن دخلونا بريكية بالسرقة. لا لا. اي ممنوع bro. ترم روحك bro. دخلونا بريكية والله. لا لا. والله دبرنا بريكية. اي mais فما برشا سبابة bro، باش غدا باش يجينا fouille bro. لا bro. اسمع، سلك سلك اعطيني ما فماش allumette؟ لا. Okay باهي okay. توا باش نعملوا اومليت نتاعنا، okay؟ So ارجع اغسلها انا معك. Look bro، نقول لك حاجة. كي تعرف تعمل كيما انا نعمل هزي، تنجم tu peux te servir، كيفاش نقولوا، تستغلى العباد اخرين. تقول له بالله برا مشي اغسل، خاطر مسكين شنو باش ياكل bro. لو كان مش انا باش نعملها، انت ما تاكلش. فهمت كيفاش؟ Yeah. قفة ما كانتش تجيك malheureusement. ما كانتش تجيني، ومن بعد شفت بابا يا اخي جاتني، فهمت؟ ربي يفضلك. صالحتوا ça va؟ Yeah بابا ديما يقعد بابا، زعما ما تنجمش تنحي هنيك فمك ولا كيفاش نقولوا؟ فهمتني انت؟ نحي خشمك من وجهك. Yeah wait، قلت لك bro جبنا allumette باش تحركنا bro. انت مجرم. ايوه باهي. صحيت bro. امورنا واضحة هكا. كسكسي بالعدس. بالعدس الكسكسي. ملوخية بالحوت. Okay bro، look توا. باش نحطو صحيت. look، عملت عرك في الحبس ولا ليه؟ مرة بركة bro. علاش؟ بدينا ندخل في الطبع. كيفاه؟ فما عباد وقت تبدا ياسر عاكل يسخيلوك ياسر عاكل، وانا مش عاكل. اما انت بدنك ظريف، ماكش نتاع ها؟ ماكش نتاع bro. عندي بونيا bro، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم bro. والله bro شو هذايا خطير، خاطر طلعناها برشا سكوك bro. look ما يسالش bro. خو bro باهي. okay، شو شنو باش نعملوا bro؟ باش نطلعوها شوية. يه باهي. normalement شفت الكحله هذايا normalement ما يجيش، فهمت؟ mais bon احنا normalement ما يجيش هذايا، فهمت؟ mais احنا ياسر طلعناهم، والعباد اللي يتفرجوا فينا توا اللي في الحبس يقول لك شبيه طلع هكا سكوك، فهمت؟ ولا سكيك، ما نعرفش كيفاش نقولوا bro. شو bro look، انت تو قلبك على العباد اللي تفرج فينا وهي في الحبس. يه هيا هاي توا تك تك تك، بسم الله. هاي برمش اغسل. oui صحيت. هاي جبنا. okay donc هذايا فطورك نتاع نص النهار ولا نتاع الليل؟ استنى bro شوية تن bro. كيفاش؟ قداش حكة التن تشريها؟ 6 دينار 7 دينار. yeah bro. وانت منين فلوسك؟ وعندي فلوس، محامي جاب ربي طيب بالصادق، محامي نتاعي ديما يصب لي، فهمت؟ ساعات بابا كان يصب لي و ça va tranquille quoi، الحمد لله. معناتها ما استحقيتش. Honnêtement. Honnêtement, au début c'était trop dur frère. Au début quand ما عندناش au début، فهمت؟ Mais bon après petit à petit بلاش كولك. والله يرحم والديك. معناتها وصلت بيت جيعان ولا؟ لا لا n'abuse pas n'abuse pas. ما تنجمش تموت بالشر bro، impossible. في الحبس ما تنجمش. تاخذ من قفاف الناس الاخرين؟ اي صحابي يجيبوا حوت وكله ومع بعضنا زعما ما فماش ما تاخذش نتاعي tous ensemble same زعما نفس، فهمت؟ C'est vrai, on est dans la même donc. صاروا لك حاجات في الحبس؟ شنو صاروا لي حاجات؟ حاجات genre مثلا تقلقت من حاجات، des moments صعاب. yeah كيما شنو؟ bro نكره تحطني انتخابات في التلفزة، تب تجنني، تحط الاخبار، ما نحبش الاخبار bro، ما نحبش اخبار. نموت على مريم بن كازي، mais l'émission تاعها زعما ياسر سمعتها ومحلاها زعما. يتفرج فيا انا؟ انا تفرجت فيه زاد pendant عامين. تفرج فيا انا؟ اي bien sûr نتفرج فيك، وزعما ملاك زاد محلاها ديما تكص على العباد ونحبها راه. قريب باش نفطروا bro. في الحبس donc كيفاش تعمل؟ كيفاش حوايجك؟ عندك حوايج ولا لا؟ yeah عندي، نغسل في اللاريا. في اللاريا bro. نمشي ونغسل في اللاريا. اومو تكون اومو؟ اومو mais بارد. ما هزيتش برشا حوايج. لا من بعد يجي حوايج زعما، بابا جابني شوية حوايج، طيب برشا حوايج ونبدل ونهتي وكل. star في الحبس bro. نقول لك حاجة، كي مليار كي دينار كيف كيف bro، زعما مواطن كيما العباد الكل. ما يعرفوك الناس. yeah زعما نحبهم وكل ويحبوني بقدر زعما كلنا نحبوا بعضنا وبالقدر زعما ونحبوا بعضنا. شو يحكيو معاك المساجين؟ علاش جيت لتونس؟ علاش جيت؟ خاطر بلادي زعما. برشا عباد يقولوا له الشم جايبك، ما فهمتش انا ملا علاش شنو شم جايبي زعما؟ C'est mon pays la Tunisie، c'est un de mes pays. يقولوا لك انت متحيل، انت سارق، على ذاك انت في الحبس؟ لا لا. ما يقولها لكش؟ Non، ندخلوا في الطبعة bro، واحد يقول لي هكا bro، non non، حرقنا الفطور bro، look. لا ما تحرقش. ايوه باهي، اعطيني حاجة نشد الواحدة bro. Wait، شو شو bro، شو bro، فيسع لوين جاي؟ فيسع فيسع، ممنوع راه في الحبس راهو. ولا ممنوع ولا ينحوس، اك يعرف ايه ايه ايه. تحفة. Yeah bon، يظهر لي bro بدينا ندخلوا في التبع. Donc شنو نعملوا لها تو؟ توا bro يظهر لي wait wait، okay خليها شوي تتحرك bro. شو les mouchoirs وكل. انا نعرف توا فما صحابي اللي كانوا معايا في الحبس كل شو كيفاش ردها الوحدة، normalement مش هكا توا مشات. باهي اسمعني اسمعني اسمعني. يبقى خرجها وكهو. Okay تقول لي خرجها كان شو bro؟ تقول لي خرجها كاني wait wait. Bro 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 لا bro bro والله تصب الماء نشرب bro، والله والله. خلي bro بيطلعها. Wait wait بالله ما تكلمنيش خاطر نضرب بعدي. Wait اسمع، طلع الوحدة طلع. Bro wait wait بالله استنى، واحد اثنين حركنا فطور bro. لا wait هلا به. Wait اسمعني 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 مليح. Look look اعطيني bro كارت صغير bro bro wait. Oh wait سؤالات باش تسألك من بعد. Oh باهي اسمعني، دخلنا في التبع bro for real. Oh bro حركنا الفطور bro. Wait okay ليه باش تشعل؟ ايوه يحب يصب الماء bro، والله لو كنت صبيت نحكي لك حكاية bro. مرة صبيت الماء والبيت شالت bro. Bro البيت شالت، وانا كي شدني زحك، ما عادش نجم، ما عادش حتى لو كنت تتحرك. وشنو عملت bro؟ مشيت في التواليت صبيت عليا الماء خاطر خفت باش نتحركوا، فهمت؟ يا اخي وبديت نضحك ها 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 والعباد الكل، والاخر يهز جلايه bro تشعل bro جلايه، فهمت؟ ويعمل هكا bro، والاخر يصب الماء bro come on. حرقتوا الحبسة؟ Yeah حرقناه mais bon. Wait ليش هكا bro؟ فسدنا الماكلة bro. ليش هكا bro؟ ولا ليه؟ Bro wait wait يزولي تحركت bro. ليه ما تحرقتش؟ Bro هجه، you know هجه؟ احنا في الحبس bro، don't care. Look wait okay. محروقة. Cancérigène اذا ما تاكلش. محروقه. لا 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 لا، ما فدرك bro، ما فدرك. نحيها زي صحيت. wait. بربي كي تحرق لهم غادي العجه شو يعملوا لك؟ شو والله باهي، والله تفرج bro، ما تاكلش زي بالله من بعد تقول ما فماش ماكله في حبس. voilà donc هاي شوف العجه، هذه العجه اللي طيبناها. اي. voilà. كرهبة تمشي وكرهبة تجي. نرجعوا بعد الفاصل. سواقمان. سواقمان. شوف من الفلوس jet privé، les villas، الكراهب، diamant، للميزيريا نتاع الحبس. اي. choc. bon le choc mais مستانس بها، فهمت؟ فما فرق ما بين مستانس بها. اي. اما محضر لها روحك. صحيت. انت ماكش محضر لها روحك. non. كنت تتخيل ان كيف باش تجي لتونس باش يصير فيك هذا الكل؟ نقول لك حاجة. انا كي جيت لتونس زعما jamais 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 ne serait-ce que 1% نسخايل باش يعملوا لي هكا bro. jamais jamais. انا خديت طيارة زعما كي كالوني dossier في الكتب المالي، هزيت الطيارة نتاعي وجيت، زعما جيت ومشيت للتحقيق، وتحقيق قال لي لا ما حاجتيش بيك. انا normalement كي قال لي هو ما حاجتيش بيك، normalement نفهم اللي دخلنا في التبع، فهمت؟ ندمت اللي روحت لتونس؟ sincèrement impossible نقول لك ما ندمتش، mais 50-50، خاطر بعد برشا حاجات زعما بابا وقف معايا، شفت le visage des gens، زعما شكون وقف شكون. bon حتى واحد وقف معايا à part des médias و quelques personnes، mais فما برشا des masques تاعو وانت تعرف ما عنديش برشا صحاب، فهمت؟ انا مولود وحدي وان شاء الله كي باش نموت، bon ان شاء الله ما نموتش توا، mais ان شاء الله كي باش نموت وحدي، فهمت؟ زعما c'est la vie، c'est tu dois accepter. برشا ناس قالوا لك ما حقكش روحت لتونس. اي. الجملة هذه كي تسمعها شنو اللي ترد عليها؟ نحب نقولهم اللي انتم مولودين في تونس وتعيشوا في تونس، ما تنجموش تعرفوا شنو انا نحس. انا مولود برا وزعما هربت في تونس 2013 وزعما محلاها تونس راهو، وانا زعما حبيتها تونس راهو. اسمعني راهو ce petit pays اللي اسمه تونس في ال top 5 في قلبي، le top 5 des pays تونس، ومن توا نقول لك تونس بعد ما قلت لك تونس. باقي معناتها رغم كل شيء. يا نحبها تونس، نحبها. فما راحة كي نمشي، فما حاجة في تونس، فما حاجة في تونس نموت عليها، كي تهز المطار ترجع من المطار ويجيك واحد ما تعرفوش يدز ال bagage نتاعك bro. بالله سيب bro، سيب نتاعي bro، خاطر انا نقول له كان يدز باش يسرقني في ميامي، اللي يدز باش يسرق لك bro، you know هو normal يدز ويحط في الكرهبة bro. شكون قال لك ما عنديش كرهبة bro انا، فهمت؟ زعما tout ça ce sont des choses que خليت تحب تونس والحفر bro، الحفر في الكياس bro. bro الحفر في الكياس في كل بلاصة فما حفر bro. non come on بالله يزي bro، حتى في فرنسا فما حفر في الكياسات bro. انتوما احنا ليش انتوما، خاطر انت انا انتوما حفره فما حفرتين bro. بالله يزي bro، عندي كرهبة صغيرة bro، بالله يزي bro، بالله عادي تو تتصلح البلاد. نقول لك حاجة نموت عليها تونس وما تتصورش كيفاش زعما راهو بلادنا محلاها. مبروك لو تنحى لك حجر السفر يا ربي بعد 3 سنين باش تركب في الطيارة. اي باش تمشي destination نتاعك بديت تعرفها شنو ولا لا؟ ما نحبش نقولها لك. ما تحبش تقولها لي؟ يي. صحة وفرحه. يي. باش تمشي تسافر؟ باش ترجع ولا لا؟ bien sûr، mais علاش لا bro؟ علاش باش عندي محكمة على قريب باش نرجع، donc obligé عليا نرجع، فهمت؟ 17 مليار. اي. رجعوا لك ولا لا؟ ان شاء الله c'est en cours. c'est en cours. هما 17 مليار بالضبط؟ لا طلع شوية، mais هذه حكايات bro بدينا نزيدوا ندخلوا في التبعة. عليه؟ ان شاء الله خديت حقي ولا؟ خديت حقك؟ بشوية بشوية زعما تا ناخو حقي، وزعما خديت حقي بشوية بشوية زعما petit à petit l'oiseau fera son nid, tu vois ce que je veux dire. الذهب نتاعك وقت اللي دخلت الحبس وين خليته؟ شنو وين خليته؟ وين خليته الذهب نتاعك مادام ما هزيتوش الحبس وانت تعيش وحدك هنا؟ في السماء bro، في السماء you know. واموالك الكلها في السماء. مصادره. yeah، في السماء yeah. خبيتوه؟ شنو خبيته؟ ذهب هذا. في السماء bro، قلت لك في السماء، في السماء. ما نعطيكش اسراري. مش لينا، للناس. اخويا، في السماء you know. نحبكم برشا راهو. وانت في الحبس عندك خدمة في امريكا وعندك business في امريكا. business كبير، yeah. ضر نتصور. yeah، bien sûr، bien sûr. قداش خسرت؟ برشا فلوس، برشا برشا فلوس. بالملايين ولا بالمليارات؟ مليارات bro، millions de dollars، plusieurs millions، des dizaines de millions de dollars، زعما الاف مليارات تاع دينار، فهمت؟ اكيد bro، اكيد. Je suis en retard, je devais sortir deux albums, donc j'ai perdu de l'argent. J'avais des projets, j'ai perdu beaucoup d'argent. برشا برشا فلوس، mais انسى الفلوس، انساها فلوس، انسى الفلوس. الفلوس نعاودوها ونعملوها، فهمت؟ فمش مشكل. Plus important c'est الصحة، هذا ما تتعودش bro. معاك، ما انت اذا كان عندك des projets اللي قاعد تخدم فيهم حياتك الكل و les projets هذوما الكل وقت اللي انت تدخل الحبس خسارة كبيره. اللي يمكن موظفين يخدموا معاك ما عادش ينجموا يخدموا، بطلوا. bro، déjà ما نعرفش لو كنت تتفكر بعثتك l'état تاع كراهبي. شفتهم ولا؟ شفت. bro، فيه الصوف bro، فهم de la mousse، de la mousse dans ma Rolls Royce، de la mousse dans ma Lamborghini، de la mousse bro. خزوا. yeah، 3 سنين bro، 3 سنين قعدوا bro في ال parking زعما. اخي bon، هذايا c'est rien du tout، c'est que du matériel تتشري ونعاودوا، حتى شيء. Plus important c'est كان خرجت ولا؟ خرجت. هذايا le plus important. زعما ديما كي اسمعني، كي ديما يلزم كيفاش نقولوا كل كلمة اخرى باش من كي شنو كي انت لو كان تقول فلوسي ما نعرفش شنو bro، يلزم كي تصير لك حاجة هكا في حياتك يلزم تشدها وتقول شنو نجم نعمل باش نفوتوا على twister، hurricane، زعما la tempête. شنو نجم نعملوا؟ يلزم تنحي الحاجات اللي ça sert à rien، مثلا كراهب، ديار، ça sert à rien، لازم ça sert à rien. Plus important c'est الصحة وراسك، زعما شنو فما في راسك bro. 17 مليار، وجاوبني بصراحه. ناوي انك تخليهم في تونس ولا ترجعهم منين جبتهم؟ bro، باش نخليهم في تونس. انا جبتهم في تونس، نخليهم في تونس، نستعملهم في تونس. حتى بعد اللي صار الكل؟ اي، mais توا انت حطيتني في الحبس، انت حطيتني في الحبس، انت هما كلي هي محلاك هما لوش هما حطوني في لوش بلاد حطتني في حبس. جيت au mauvais moment، au mauvais endroit. جيت زعما في طنبك انتخابات وليش باش ندخل في الا لا تربحهم، ليش باش ندخل في زعما، ليش باش ندخل في شنو صار لي بالضبط. قل لي. Bien sûr bro، mais نحب نقول لك زعما لازم تاخذ positif، باش تقول لي شنو باش تاخذ positif بعد عامين حبس؟ شنو هو ال positif بعد الفتيله bro؟ شنو هو ال positif بعد l'omelette اللي حركناها؟ شنو هو ال positif؟ فهمت؟ شنو هو ال positif؟ ال positif اللي صحكنا ولا كل صحكنا. ضحكنا. كانت بنينا، même لو كان ما زكناهاش حاجة بنينه هكا ولا؟ كان جينا جواع رانا كليناها. Bien sûr. Donc ال positif هذا كيف كيف في الحبس، زعما ال positif اللي عملنا فتيله، صحكنا وديما غدوه نهار جديد bro، every day غدوه نهار جديد. به يا اخي، في الحبس انت بال lunettes ولا من غير lunettes؟ بال lunettes اي، عندي مراية تاع نزار ومرايه تاع soleil، الزوز. تنحي ال lunettes لو نطلب منك تنحي ال lunettes؟ ايه. اي، ما يلزمني نرى وجهك من غير lunettes. Non، اعطيني. علاش ما تحبش نراو عينيك؟ تنقول لك علاش، اعطيني وتنقول لك. لا، ما نعطيكش. Come on bro. Comment ما تاخذش؟ والله قاعد انا حتى تصبح bro، معدي عامين في تونس bro، قاعد انا ما تعرفنيش bro. يا ولدي، خلي الناس تشوف تصوير. ولا لا، اعطيني تنقول لك علاش. علاش ما نشوفوش وجهك من غير lunettes؟ لا، ما تشوفهمش bro، ما تشوفهمش jamais. نلبسها lunettes ك؟ والله يلبسها، ما يسالش bro، no problem. كيفاش تشوف بيها هذه؟ صحيت، هات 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 يوم لي تو. راسي يوجع. هات يوم لي. ال lunettes نتاع نظر هذه. هات يوم لي. ما تخليني تشوفوا عينيك. no bro، ما تشوفهمش bro. تشوفهم باش تحركوا bro. gimme. كيفاه؟ اعطيني تم بعد نكلموا bro. بدينا ندخلوا في التبع توا اعطيني لبسك انا lunettes. باهي OK. يعيشك. علاش ما تحبش الناس ترى وجهك من غير lunettes؟ انا عندي مرض كبير اللي يخليني نلبس مرايات طول حياتي، طول حياتي. كي انت لبست شنو عملت؟ دخت. صحيت voilà. انا لو كان عندي شمس في هنايا نجم نولي اعمى حياتي الكل، فهمت؟ donc هذاك علاش ديما lunettes كحلة كحلة every time كحله. حتى في الحبس؟ حتى في الحبس، mais في الحبس نلبس aussi lunettes claires خاطر ساعات حاجتي نحيهم، فهمت؟ به المحامي نتاعك حكى على مؤامرات ضدك. اي. فما ناس قاعدة تخدم باش تكسرك. اي. فما قال عندنا وثائق، عندنا تسجيلات. أي. وفما ناس وفما شخصيات متورطة. اي. صحيح الكلام هذايا؟ bien sûr صحيح، صحيح bien sûr. mais هذايا تاع الكوزا باش تاع ناخو حكي هذايا زاده bro، بشوية بشوية تاخو حقك bro. نقول لك حاجة، زعما كل حاجة تعملها ضدك ولا اللي ضدك، لو كان عندك الحق تاخو حقك، لو كان تمن زعما انا نمن، انا عندي سيكه في الكذا، قبل ليش كنت عندي سيكه؟ ما انا كي لو كان شفت الكوزا تاع الحكاية تاع تبيز الاموال كيفاش يلحم والديهم bro، كيفاش ديما يجلوا وديما نشوف في البيرو نتاعهم وخبير bro، وديما يقولوا مفوزه ولا كيفاش نقولوا؟ مفوزه من بعد، ومن بعد تستنى يقول لك non مفوزه dans un mois، ومن بعد يعيطوا لك every day ديما حاجة، ديما مفوزه. ومرة الكوزاي يعيطوا لك وتشوفهم هكا في البيرو ويقول لك حل l'ordinateur وانت تحل l'ordinateur، ويقول لك حل انستغرام تحل انستغرام، ويبدو ساكتين bro. حليت لهم انستغرام؟ اي فيسبوك وكله ايميل، ويقول لك استنى، ويغزروا بعضهم. تقول شنو عملت انا زعما؟ ويقول لك مفوزه في الليل bro، تستنى في الليل، وفي الليل يقول لك مفوزه الشهر الجاي. في الاخر عطاوك حقك. خديت حقي. هذاك علاش قلت زعما الكوزا، باش نقول لك حاجة، الكوزا اللي تاع الكتب المالي مثلا، الكوزا اللي انا الكتب، فما كوزا بركة في الكتب المالي، حطوني حكي بالرسمي زعما. ليش حطوني حكي باش يعطوا حكي؟ حطوني حكي زعما ب les preuves زعما، ويلوجوا زعما. نتفكر كلمة تاع السيد الرئيس قال لو كان عمل لي هكا هزرني، قال لي اسمعني، قال لي calme، خاطر انا تنرفزت في المحكمة وقلت له احكموا عليا ça y est، حطوني حبس، لو كان تحبوني نمشي الحبس زيدوا حطوني الحبس. والرئيس تاع المحكمة قال لي اسمعني، لو كان عندك الحق تنحتوك حقك. وإذاك علاش عندي توا سيكه في الكذا بالرسمي. باهت. الحاجة الباهيه انه الفنان اللي فيك زاده حب يخدم. مبروك les disques d'or اللي جاوك. ربي يفضلك bro، ربي يفضلك. فرحت بهم. en fait معناتها هذوما الحساب وانت في الحبس. هذا خلينا نعيشوا بعد 15 مليون، كيفاش نقولوا بالتونس؟ 15 مليون. 15 مليون CD، non stream، ça fait 50,000. 50,000. 50 000 CD, donc disque d'or. Crois en tes rêves, روني خرجت عندي 6 سنين يزولي disque d'or. وهذايا البوم MST، اول البوم، non ثاني البوم خرجته disque d'or. كي خرجت زعما فرحت زعما bro زعما. وعملت اغنية سميتها Liberté. هذا غناء Liberté العباد الكل في الحبس اللي مظلومين واللي لوش مظلومين زعما. نغنيو Liberté؟ Yeah, let's do it. يلا سواج مان Liberté. سواج مان. برافو على الغنايه Libertà. لخص الحكاية اللي في الحبس تقول dédicace لبن عروس، ولاد بن عروس. شكون هما؟ بابا وقف معايا bro. So ولاد حومه تاع بابا، ولاد حومتي زعما زاده، فهمت؟ حومتي نجم نقول حومتي زاده بن عروس، فهمت؟ تحية زعما العباد الكل في الحومه تاع تونس، تونس الكل. كي نقول تونس ليش تونس العاصمة، زعما Tunisie، تونيزيا، نحبهم الكل ونحبكم و dédicace العباد الكل، فهمت؟ التجربة اللي تعديت بها الكل اذا كان علمتك حاجة، شنو الحاجة اللي علمتها لك؟ زوز حاجات bro، حبس علمني زوز حاجات. حاجة الأولى، ديما أمن بالله، ديما زعما bon نقول لك أمن بالله، زعما تنجم أنت تمن ب Jésus ولا بوذا ولا، أنا بالنسبة مسلم نقول لك ديما أمن بالله، وديما زعما يجي نهار ويجي نهار زعما ربي يحل البيبان، زعما ربي ديما يسكرهم، راهو يسكرهم، mais كي يحلهم يحل الكل مع بعضهم، الباب تاع الله يتحلوا مع بعضهم، راهو مش كان باب واحد، 1 2 3 4 زعما لا، ربي زعما كي يحب يحل البيبان الكل bro، زعما يلزم ديما عندك امال كبير bro. حاجة ثانية؟ وحاجه ثانية bro، برشا عباد مظلومين في الحبس، كيما ديما نقولها كي مليار كي الدينار، زعما يلزم تفهموا زعما برشا بنات، برشا رجال، برشا صغار في الحبوسات ومظلومين ولو كان انت اللي في الحبس، انا عندي message كبير تو باش نعديهولك. لو كان انت اللي في الحبس تسمعني، نحب نقول لك اللي يجي نهار باش تروح، امن بروحك ونحب نقول لك اللي البرة محليها الحياة، ياسر محليها البرة الحياة، ويلزم تقعد حي باش تنجم تشوف برا bro. زعما برا bro ياسر محلاها الحياة، زعما ما تسخايلش انت اللي في الحبس، مراة ولا راجل اللي تسمعني توا، زعما ما تقولش في راسك زعما اوه دمرتني حياتي، مازالني 10 ولا 5 ولا 20 باش نموت bro. والله ليش باش تموت bro، juste نعطيك القوة باش تخرج وتشوف كيفاش الحياة ياسر محلاها bro. ربي يخلص العباد الكل bro. خرجت من الحبس، رجعت لعائلتك الكل زاد كيف كيف، حاجة باهيه. من داخل ارتحت؟ Bien sûr bro، bien sûr bien sûr. Ému؟ ليه bro، بالله برمشي لا معك bro، احنا كنا علاه كي تمسح الدمعة من تحت المراية ما عندها. شكون قالك دمعه؟ فما دمعه bro؟ فما. لا mais bon bro، وقت تعيش مع عباد pendant عامين، عرفت برشا عباد راهو. نعرف. شافيك جريه بوسه كبيرة، عماد ترابرسي نحبك وربي يخلص وحلك. قابلتهم؟ Bien sûr، مع بعضنا ديما ديما مع بعضنا. شفيك نموت عليه bro، وعماد ترابرسي نموت عليه bro. عماد راهو انسى اللي مشاكل بن علي وكل، انا نقول لك بن علي نحبه، وانسى مشاكل هزومه، انسى نحكي لك الشخصية نتاعو. زعما عماد ياسر محلاه، فماش كان عماد، فما برشا عباد. فارس يعرف روحه، فارس نحبك برشا. عملت غنايه في تونس، تسمع راب ولا لا؟ نسمع برشا. شكون من les rappeurs اللي ماذا بيك لو كان تعمل معاهم موزيكا؟ الناس الكل bro، معلوف ولا مش معلوف كيف كيف bro. عندنا ليك مفاجأة. اي. فما Swag Man. OK. وفما Swag Woman. ايوه بدينا نطوف في التبعة. OK. تحب تتعرف على Swag Woman؟ Yeah, let's do it. نستقبلوا Swag Woman. Yo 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 yo. عسلامة، هاتي صايم أو أول حاجة أوف you know bro، كي نشوفك ندخل بازي كي ما عادش نعرف نخمم، فرحة كبيرة كبيرة برشا على الآخر. وسع بالك. أنا هاتي نحب نشكرك ساعة على حاجة نقول لك بالله يد بوسة ولا يد بوسة. كورونا ما تخسش عليه bro، خاطر مغيار برشا. ولا شنو كعبه اللي جبتها؟ كعبه يا زي شنو؟ شنو كعبه؟ قاعدة هكا متزحك محلاها وتحبك برشا، تحبك برشا يا سعاد. اسمعني اسمعني، باش نقول لك حاجة bro، اسمعني بالله دقيقة دقيقة دقيقة، خلي عنده ما يقولكم. Je suis choqué، نفس تتفرج les mêmes deux، تفرج les mêmes. كيف كيف بالساعة. You know bro. I know. أنا نحبك برشا. موت عليك. وانا جيت لنا قدام شعب تونسي كل، قدام 12 مليون تونسي، شنو نقول لك؟ راني نحبك، وانا اليوم فهمتي مش تكبر تعرس بيا، ها؟ ربي تعطيك، رد بالك انت كان ما تاخذنيش سواق، ربي يعطيك تريحه. اي You know؟ I know. تعرف هذيا؟ دق عليها. Yeah bro. بالله wait. Wait. Okay. بومنتيل، you know بومنتيل؟ Okay bro، تعرف حاجة bro؟ كل انا ديما نتبع فيك في التلفزة ونحبك. نهار اللي انت دخلت الحبس كنت، اعطيني الكلمة نتاعي. نهار اللي دخلت الحبس. دق عليها دق عليها. قعدت نوحة للسعدي نوحة لأيامي، قلت يا اللي حبيته وين مشيت هالحبس، شنو نعمل أنا تو، شنو نعمل؟ بلكيت هالفكرة، تو شنو كنت نعمل؟ كلي لوجت على القضية نتاعك، قلت له هو شنو؟ تبييض أموال. تبييض الأموال. Yeah bro، okay، قلت نمشي نبيض أموال، ما لقيت مشكلة في الحكاية، you know شنو هي المشكلة؟ You know شنو هي مشكلتك لقيتها؟ شنو هي المشكلة؟ اللي ما فماش اموال. فلوس بس نبيضها. عندي 4000، شنو نعمل بهم 4000؟ خديت ساندويتش كفتاجي وقعدت في الدار نروح على سعدي. Bro انا نحب نعرس بيك، ونحب نجيبوا برشا سواك مانات صغار يتكابروا نوشموا لهم في وجههم ويقولوا سواك مان برا مشي يقرب، سواك مان برا مشي يروح. السواك نحب سواك مانات انا، انت تحب سواك مانات؟ قداش تحب نجيبوا من سواك مان؟ بدينا نضرب الطبعة. ما فهمتهاش، اما نصحك ما يصيرش. Normal نجيب، اصحك خذ راحتك، انا لسه normal. No خذ راحتك خذ راحتك، you know سواك. I know. Oh I know. قداش نحب نجيبوا صغار؟ قداش نحبوا نجيبوا؟ ايه 5. ليه؟ انت جيب 6 وانا نعطيك واحد gratuit. You know، وفي عرس نجيبوا طباخ وسكرة يسكر علينا الصباح ونصبحوا علوش، تاكل علوش، تاكل لحم انت؟ لا ما ناكلش لحم. تاكل خزرة، نعيش معاك موكلي انا في الغابة، البك نحيه وناكلو وانا على خاطرك يا سواك، you know، نطلعوا في السزرة محليها الفازة، نعيشوا في السزرة نعملوا كوخ غادي. وين لقيتها؟ كاني في باب سعدون جابني. انت شكون تحب تعمل خير في تونس؟ Bien sûr. Bien sûr، ملا خذني ورايح البشرية مني. احسن خير تعملوا في تونس كونك تاخذني سواق، you know. تناخذوا شكون؟ La guitare. سواق. كوميكس. كيفاش؟ كوميكس. حاجتي بيك. كلي. حاجتي بيك في حاجة باش نقول لك انا. سواق. يكفى عاد. وقف. سواق. أتريدني زوجة لك؟ Yes or no؟ أتريدني زوجة لك؟ Yes! Yes! سواق مان. Yeah. Merci. Merci انت. وبالحق يعطيك الصحة على خاطر في الطبعة الكل اللي فما خرجت بحاجات باهية، ونعرف انه العبد القوي هو اللي يعرف من الطبعة هذه الكل يخرج بالحاجات الباهية. نشكرك برشا. نشكرك برشا. ربي يفضلك. نتمنى لك التوفيق. ان شاء الله يا ربي رحلة موفقة وين تمشي. ربي يفضلك. ترجع بالسلامة زاد كيف كيف. Yeah. واليوم تنجم تحوس في العالم الكل. Bien sûr. وانت عندك ورقة اللي انت بريء. كل الاوراق اللي صاروا وكل les Interpol والحاجات الكل تنحات نتصور بالحكم. هذوما الكل تنحاو، وزعما كي عندي حاجة نحطها ديما في ال compte نتاعي، les réseaux sociaux، انستغرام وكل، وزعما كل حاجه، زعما كي عندي حاجة نحطها dans les réseaux sociaux باش العباد الكل اللي تابعوني ils sont tenus au courant. نزيدوا نذكروا اللي انت نشيط برشا على انستغرام بالاساس. Donc كل شيء تحكيه في انستغرام. Yeah، حياتي كل نحطها غادي. وعلاش؟ على خاطر نشوفوك تعمل des lives، تقابل ناس معاك، تطلع ناس معاك. Bien sûr، زعما انستغرام، bon عندي une page فيسبوك mais زعما je préfère être sur انستغرام. تجاوب الناس. الناس الكل، bon تاخذ شوي وقت mais نجاوبهم الكل، فهمت؟ الانستغرام c'est ال compte officiel نتاعك اللي فيه العلامة الزرقاء. اي. و sinon sur فيسبوك، sur تيك توك. صحيح، partout. Partout. Dans tous les réseaux sociaux. واضح، نشكرك برشا. ربي. Mot de la fin. Mot de la fin، نحبكم كلكم توانسه، زعما الكلكم اللي وقفوا معايا، زعما que ce soit التونسي اللي يعرفني من البعيد ولا يعرفني من التلفزة نتاعو ولا من l'ordinateur، الكلكم نحبكم ونموت عليكم. وهيا نستحفظوا على بلادك صغيرة كالمحلاها اللي العباد الكل يجيوها، وخلي التوانسة زعما ترجع تونس وتستمر، ما نعرفش كيفاش نقولوا، وما عادش تهرب. انا خديت عدم السماع دعوه، donc برشا عباد هربوا، mais توا خديت حكي، زعما ارجعوا وتونس باهيه وربي يخلص العباد الكل. سواقمان، بالتوفيق.